السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله نشوفوا التتمه ديال اوتومات ميكرو لوجيكس 1100. عندي سيري بي ديال سوسيتي الان برادلي. دونك هذا الفيديو هذا شفنا الكي تشارج. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي شيما ديال السوليسيون ديال الكي تشارج ديالنا. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه باش نزيدو نشرحو اكثر الكي تشارج. هنايا عندي 3 اكسيونور، عندي موتور ام 1 موتور ام 2 فونتيلو. دونك هذا الموتور ام 1 يعني تريفازي، يعني موتور تريفازي اسينكرون. هذا موتور تريفازي والفونتيلو مونوفازي، دونك كتخدم 220 فولت اسي. دونك اشنو بغينا في الكي تشارج ديالنا؟ دونك عندنا هذا هي البيبيتر، دونك بارتي كوموند. عندنا بوطون بوسوار 1 كيدير لنا بروميير اكسيون، كدير لنا ميزو مارش ديال موتور ام 1 سونس 1، و دوزيام اكسيون كدير لنا لاري ديال سونس 1. دونك بوطون بوسوار 2 كيدير لنا بروميير اكسيون كدير لنا ميزو مارش ديال سونس 2، و دوزيام اكسيون كدير لنا لاري ديال سونس 2. وهذا ديال ديفو تيرميك ديال الموتور ام 1. دونك هذا بالنسبه للموتور ام 2 عندنا كوموندي على دو ديماغور التيستار 01 ديال شنايدر الكتريك. دونك عندنا بوطون بوسوار 3 بروميير اكسيون كدير ميزو مارش ديال كونتاكتور دو لين باش يتاليمونطا لو ديمارور ب 380. دوزيام اكسيون كديزاكتيفي الكونتاكتور دو لين. بوطون بوسوار 4 كيدير بروميير اكسيون كدير ميزو مارش ديال الموتور. دوزيام اكسيون كدير لنا لاري ديال الموتور. دونك هنا عندنا الديفو تيرميك ديال الموتور ام 2. بالنسبه للفونتيلو عندها بوطون بوسوار 5. بروميير اكسيون كدير ميزو مارش ديال الفونتيلو. دوزيام اكسيون كدير لاري ديال الفونتيلو. دونك وهادي مونك دو فاز. دونك هاد لا لامب ديال مونك دو فاز هادي كتخدم ب 24 فولت دي سي. وهذا لا لامب ديال ديفو تيرميك ديال الفونتيلو. هادو دي لامب ديال بريزونس دو طونسيون. خدمنا بدي لامب سبيسيال. هاد لي لامب هادو كيافيشيو الفولتاج من 50 فولت حتى ل 500 فولت. دونك حنا عطيناهم دو فاز كيافيشيو 380. دونك بالنسبه لا لامب 1 و 2 و 3. وعندنا لاري ديرجونس. دونك بالنسبه لاري ديرجونس هذا لاري توتال ديال الانستالاسيون. دونك هاد الفوتو هادي جبتها من الار اس فيو، لوجيسيال ار اس فيو 32. هذا هو لوجيسيال دو سوبرفيزيون او بيان ديال اش ام اي، دونك هيومن ماشين انترفاس. دونك كيتصاوب هنايا الانترفاس ديالنا في هاد الار اس فيو، وكيتكوبلا مع البروغرام ار اس لوجيك 500، وكتولي تكوموندي من الار اس فيو، وكتشوف لي موتور ديالك في ليطا مارش اولا في ليطا لاري. دونك هذا باش نعرفوا هاد الار اس فيو 32 وغنخدموا به ان شاء الله. من بعد نشوفوا الار اس لوجيكس، غنشوفوا الار اس فيو باش نديروا سيستم كيتسمى سيستم سكادا ولا سيستم ديال سوبرفيزيون باش نكومونديو ا ديستونس. دونك فوالا. هنايا هذا هو الطابلو ديال لي زونطري و لي سورتي. دونك بالنسبه لي زونطري عندي لاري ديرجونس لونطري زيرو، وعندي كونتاكت ديال الرولي دو فاز، وعندي بوطون بوسوار سونس 1 موتور ام 1، بوطون بوسوار 2 سونس 2 موتور ام 1. عندنا بوطون بوسوار 3 كونتاكتور دو لين، بوطون بوسوار 4 ال اي 2، بوطون بوسوار 5 ديال فونتيلو. دونك هنايا عندنا 7 اونطري. دونك هنايا 7 اونطري طور، يعني سوا زيرو سوا 24 فولت. لي سورتي عندنا كا ام 1 ديال سونس 1 موتور ام 1، كا ام 2 سونس 2 ديال ام 1، كا ام 3 كونتاكتور دو لين ديال ديمارور، ال اي 2 ديال ديمارور باش ناكتيفيو ال اي 2 باش يخرج لنا لا طونسيون تمشي للموتور باش يدير ميزو مارش، و كا ام 4 هادي ديال الفونتيلو. دونك خدمت ب 5 سورتي طور ديال لوطومات ميكرو لوجيكس 1100. بطبيعة الحال لي لومب راه خصهم يكونوا دي سورتي، مي انا عندي اوتومات مونوبلوك ما فيهاش دي زونطري دي سورتي بزاف. بطبيعة الحال لي سورتي ما عنديش بزاف، عندي 6 سورتي. دونك ميمكنش ندير لي لومب كوم دي سورتي.
بطبيعة الحال هي لوطومات اللي خدمت بها. هذه هي لوطومات ميكرو لوجيكس 1100، فيها 3 لي زونطري طور و 2 زونطري انالوجيك و 6 لي سورسي طور. دونك وهنايا عندها لي ليد، هذا الليد ديال الباور، يعني اون فوا كتعطيها 220 كتعلى هاد ليد ديال الباور. هذا داير الران، يعني ملي تكون لوطومات في ميزا مارش يعني كتعلى هاد لا لومب ديال الران. وهذه ديال الفولت، يعني الا كان عندك مشكل في كابلاج ولا في بروغراماسيون كتعلى لا لومب ديال الفولت. وهنايا هادي ديال الفورساج، يعني بغيت تفورسي شي اونطري ولا شي سورسي كتعلى هاد لا لومب ديال الفورساج، يعني راه تا فورسيتي هاد لونطري. دونك عندنا لافيشور، هاد لافيشور فيه بليزيور اوبسيون وفيها فيزواليزاسيون ديال لي زونطري سورسي ديال لو سيستيم. دونك اون فوا تاكسيتا شي اونطري ولا تخرج شي سورسي، دونك كنشوفوها حنا في هاد ليكرون هادي. اون بليس فيها بزاف ديال الحوايج، فيها لا كونفيغوراسيون باش نعرفو لوطومات بلادريس اي بي، وفيها يعني كونفيغوراسيون انترنيت، فيها يعني بزاف ديال الحوايج اللي كنحتاجوهم حنا في هاد لوطومات. اون بليس كيتزادو دي كارت الكترونيك عند هاد البور هذا، كيتشانتيو يعني لي كارت الكترونيك، وكتقدر تزيد 4 اونطري ولا 5 كارت الكترونيك، وكتولي اوتومات موديلر. دونك كتولي اوتومات موديلر. دونك كنشوفوا واحد يعني اوتومات ميكرولوجيكس كوبلي افيك لي كارت الكترونيك. دونك نديرو جوجل وندير اوتومات ميكرو لوجيكس 1100. دونك فوالا، دونك نمشي الايماج. دونك ايماج كيما شفتو معايا هو لوطومات كوبلي افيك كارت الكترونيك. دونك كيما شفتو معايا بهذا الشكل هذا. وبطبيعة الحال هاد لاكارت كتكوبلا مع كارت اخرى، ويعني كتمشي حتى ل 5 كارت. دونك هو هنايا هادي فيها 2 كارت الكترونيك كوبلي للميم اوتومات. دونك فوالا باش تزيد دي زونطري دي سورسي باش تخدم كيتشارج على خاطرك. دونك فوالا. دابا غنشوفوا الاخوان لي شيما ديالنا ديال الكيتشارج ديالنا. دونك اول حاجه غنبداو بالشيما دو بويسونس. غنشوفوا لي سامبول. دونك عندنا الريزو تريفازي، فاز 1 فاز 2 فاز 3 افيك نوتر افيك لا تير. هذا لو ديجونكتور ديفيرونسييل 4 بول. عندنا ديجونكتور موتور 1 اي 2 اي 3. عندنا لي كونتاكت ديال بويسونس ديال الكونتاكتور كايم 1 كايم 2 كايم 3 كايم 4. عندنا رولي فاز، وعندنا لي موتور. دونك عندنا موتور ام 1 ام 2 و فونتيلاتور. وعندنا الديمارور التيستار 01. دونك ما كاينش لو سامبول ديالو، عطيتو هاد الكارو هذا وكتبت عليه ديمارور التيستار 01. دونك فوالا. بالنسبه للإكسبليكاسيون ديال الشيما، عندنا الريزو تريفازي ديريكتومون الديجونكتور ديفيرونسييل كوبلي مع لو ديجونكتور موتور. ديريكتومون عندنا دو كونتاكتور كايم 1 و كايم 2. دونك موتور ام 1 خدام ديماراج دو سونس دو روتاسيون، كايم 1 بور لو سونس 1 كايم 2 بور لو سونس 2. وعندنا فروياج ميكانيك بيناتهم. وبطبيعة الحال موتور ام 1 درنا ليه كوبلاج اون ايطوال بويسك عندنا ريزو تريفازي. بالنسبه للديماراج الثاني ديال الموتور ام 2، عندنا لو ديجونكتور موتور ديريكتومون كوبلي مع الكونتاكتور كايم 3، يعني هذا ديال الكونتاكتور ديال لين باش ناليمونطيو لو ديمارور التيستار 01. وبطبيعة الحال اون فوا كتاكتيفا ال اي 2 ديال التيستار 01 كيخرج لو ريزو فيغ لو موتور ام 2. وبطبيعة الحال درنا ليه كوبلاج اون ايطوال بويسك عندنا ريزو تريفازي. دونك هذا الرولي د فاز عطينا فاز 1 فاز 2 فاز 3 باش يدير لنا البروتيكسيون كونتر المونك دو فاز. اون فوا تكون عندنا شي كوبير ديال شي فاز ولا سونس انفيرس ديال لي فاز كيقطع على الانستالاسيون. هنايا عندنا ديماراج ديريكت، يعني شي دو بويسونس ديال ديماراج ديريكت ديال الفونتيلو. عندنا لو ديجونكتور موتور عطينا فاز و نوتر، وخرجنا بالفاز ودينا ديريكتومون البروش 3 وخرجنا ديريكتومون الكونتاكتور، وصورتي ديال الكونتاكتور دينا الفونتيلو.
دونك بالنسبه لهذا الكوبلاج هذا درنا على قبل باش نديرو اكيليبراج ديال الديجونكتور موتور. اون فوا يكون عندنا سي سيرشارج باش لي لام يكونوا تروا فونكسيوني و يديكلونشي اون كا ديال سيرشارج. دونك فوالا هذا بالنسبه للشيما دو بويسونس. دابا غنشوفو الشيما دو كوموند. بالنسبه للشيما دو كوموند اول حاجه لي سامبول عندنا الريزو تريفازي بطبيعه الحال avec neutre avec la terre, on a le disjoncteur différentiel de pôle, on a le transformateur abaisseur, on a l'automate Micrologix 1100, هذا disjoncteur magnétothermique un pôle, هذا l'arrêt d'urgence, هذا contact normalement ouvert ديال roulis de phase, هادو des boutons NO. يعني détecteur par contact, يعني des boutons poussoirs NO. donc خدمنا ب 5 boutons. هنايا بطبيعة الحال عندنا لو ديجونكتور ماغنيتوثيرميك ديال امبول دونك كاينين 4 وهذا كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ديجونكتور موتور دونك تا هما كاينين 4 وهنايا هادو لي بوبين ديال لي كونتاكتور دونك كاين 1 كاين 2 كاين 3 كاين 4. دونك هذا بالنسبه لي سامبول. بالنسبه لو فونكسيونمون عندنا الفازون نوتر جات ديريكتومون لو ديجونكتور ديفيرونسيال دو بول دونك باش نديرو لاليمونطاسيون ديال لوطومات 220 فولت افيك لا تير اون بليس كناليمونطيو تا لو ترانسفورماتور 220 فولت. دونك اون فوا كتاليمونطا لوطومات كتعطينا واحد 24 فولت. دونك شدينا البليس يعني ال 24 فولت دينا ديريكتومون ديجونكتور ماغنيتوثيرميك ديال امبول باش نديرو بروتيكسيون ديال لي زونطري. لا سورتي ديالها شانتيناها مع لي زونطري اللي عندنا ديال كي تشارج. دونك عندنا لاري ديرجونس عندنا الكونتاكت نورمالمون اوفير ديال الرولي د فاز عندنا بوطون بوسوار 1 2 3 اي 4 اي 5. دونك عطيناهم لي 24 السورتي ديالهم عندنا لاري ديرجونس السورتي ديالو ديريكتومون اي 1 السورتي ديال الرولي د فاز ديريكتومون اي 2 بوطون بوسوار 1 مع 3 2 مع اي 4 3 مع الاي 5 4 مع الاي 6 و 5 مع الاي 7. وبطبيعة الحال الزيرو شانتينا هنايا باش عطينا الزيرو فولت لي زونطري دونك كيما كتشوفو معايا هاد لاشين ديال الزيرو فولت. وبالنسبه لي سورتي لي سورتي عندي 6 سورتي انا خدمت غير ب 5 سورتي كا 1 كا 2 كا 3 كا 4 كا 5. دونك بالنسبه لي سورتي عطيت 220 فولت للترانسفورماتور عطاني 48 دونك هذيك 48 عطيت كا 1 و كا 2 و كا 3 و كا 5 دونك كاملين عطيتهم 48 كما كتشوفوا معايا لاشانت بالكابل جون. لا سورتي كا 1 مشات ديريكتومون لو ديجونكتور ماغنيتوثيرميك ديال امبول اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ديجونكتور موتور اون سيري مع لا بوبين كا ام 1. دونك اون فوا كتخرج هاد لا سورتي كا 1 كتاكتيفي كا ام 1 و يعني الموتور ام 1 كي ديماري في لو سونس 1. دونك كا 2 ديريكتومون ابتي لو ديجونكتور ماغنيتوثيرميك ديال امبول اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ديجونكتور موتور اون سيري مع لا بوبين كا ام 2 بور لو سونس 2 ديال ام 1. دونك بالنسبه لكا 3 اون فوا كتاكسيتا ديريكتومون كتمشي للديجونكتور ماغنيتوثيرميك ديال امبول اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ديجونكتور موتور اون سيري مع لا بوبين. اون فوا كتخرج هاد كا 3 دونك كتعطينا هاد لابوبين ديال كتاكسيتا لابوبين كا ام 3 وكتعطينا هاد الكونتاكتور دولين دونك باش ناليمونطيو لو ديمارور التيستار 01. دونك بالنسبه لكا 4 هادي كا 4 عطينا 24 فولت دي سي دونك هاد 24 فولت دي سي جبتها من الديمارور حيت الديمارور تا هو فيه 24 فولت دي سي دونك جريت منه ديك 24 فولت دي سي والسورتي ديالها عطيتها ديريكتومون ال اي 2 ديال الديمارور باش يدير ميزون مارش ديال الموتور ام 2. بالنسبه لكا 5 اون فوا اكسيتا تمشي ديريكتومون لو ديجونكتور ديفيرونسيال ديجونكتور ماغنيتوثيرميك ديال امبول اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ديجونكتور موتور اون سيري مع لا بوبين كا ام 4 دونك باش نديرو ميزون مارش ديال الفونتيلو. دونك فوالا هادي بالنسبه للسيركوي دو كوموند.
والكابلاج ديال لي زونطري ولي سورسي مع لوطومات. دونك دابا غنشوفو لو شيما ديال السينياليزاسيون. دونك بالنسبه للشيما طراسيتهم في اللوجيسيال ويرن رولي. دونك هذه بالنسبه للشيما دو سينياليزاسيون. عندنا الفاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك عندنا 3 ليد هادو ديال بريزونس دو طونسيون. بالنسبه لي ليد خدمنا دي ليد سبيسيال كي فيزياليزيو لا طونسيون من 50 فولت حتى ل 500 فولت، يعني من 50 حتى ل 500 فولت. دونك حنا عاطينهم دو فاز كي افيشيو 380. دونك بالنسبه ل اش 10 و اش 11 و اش 12. دونك هادو كي افيشيو 380. وبطبيعة الحال هادي ديال اش 1 لا لومب ديال مونك دو فاز. دونك خدمنا بال 24 فولت دي سي. دونك هاد لا لومب هادي اش 1 كتخدم بال 24 فولت دي سي. بطبيعة الحال ال 24 فولت جايبها من لوطومات، مشات الكون ديال الرولي فاز. وبطبيعة الحال هذا كونتاكت نورمالمون فيرمي. اون فوا كيكون عندنا مونك دو فاز كيكون فيرمي وكتعلى هاد لا لومب ديال اش 1. دونك هنايا ماشي خصني نشانتيها مع النوتر، وانما خصني نشانتيها مع 0 فولت ديال لوطومات. دونك انا درت الخطا شانتيتها مع النوتر، نورمالمون خصني نشانتيها مع 0 فولت دي سي. دونك فوالا هنايا هاد لا لومب اش 2 اش 3 و اش 4 ديال لي لومب ديال ديفو تيرميك. اش 2 ديال ام 1، اش 3 ديال ام 2، اش 4 ديال فونتيلو. دونك خدمت بلا فاز 1، يعني خدمت لي كونتاكت نورمالمون اوفير ديال ديجونتور موتور. دونك اون فوا كي وقع شي سيرشارج دونك كتعلى لا لومب سوا اش 2 ولا اش 3 ولا اش 4. دونك كيما شفتو معايا. وهنايا هاد لا لومب ديال اش 5 و 6 و 7 و 8 و 9 هادو ديال ميزو مارش ديال لي موتور. دونك هنايا اختاريت لي كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك اون فوا كي تاكسيتا شي كام 4 ولا كام 1 ولا كام 2 ولا كام 3 ولا كام 4 ولا ديمارور، دونك كيعطينا لي لومب باش كنفيزياليزيو لي طا مارش ديال لي موتور، سوا موتور ام 1 سونس 1 ولا سونس 2، سوا الموتور ام 2 يعني كونتاكتور دو لين ولا ال اي 2، سوا فونتيلو. دونك كان خدام الفونتيلو كيتسد هاد الكونتاكت كاين 4 وكيعطينا لا لومب اش 8 باش كنفيزياليزيو مارش ديال الفونتيلو. دونك فوالا هادي بالنسبه للسيما دو بويسون السيما دو سينياليزاسيون. بطبيعه الحال كاينين دي لوجيسيال ان شاء الله غنشوفوهم ديال بروغراماسيون. كاين ار اس لينكس كلاسيك هذا ديال لا كونيكسيون، وكاين ار اس لوجيك 500 هذا ديال لا بروغراماسيون، وكاين ار اس فيو 32 هذا ديال سوبرفيزيون. دونك حنا ان شاء الله نشوفو اون ديتاي كيفاش درنا البارتي بروغراماسيون فيديو جاي ان شاء الله. ونتمنى نكون شرحت مزيان، ووفقنا الله واياكم الى كل خير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.